عليها. اي نتوما ما تفهموا والو، ما غتعرفوا حتى شي حاجه. المهم خليكم مع الفيديو باش انايا. حبيبه ميض، انا ميض الفرماج باش نبدلو الدواء، نديرو الدواء. شفتو، تخيل راسو فحال ما عنده حتى اللي يدير القس كاع كيحرك من بعد الفشوش. ويلي ويلي عندك. ها كليتي فرماجتك، هذا راه مريض. شوفي الرجل كيف. ها ما جاي عندك. شي خرجت انا نصور بداو صح. انا غطيك باه واخا غطيك. نديرو هذه هي الاولى. يا لا ما تديروش هذيك، لا راه شفتو دايرين هذيك وعاد داروا هذه، عاد داروا عليك فاصلة باش ما تجيش من المورا. انا تفرجت هذه تيلوبوا عليه بحال هكا باش ما تسقيش لو هذاك دير لهم ميكرو. صافي صافي صافي، شدي راه. كملي. ما عرفتيش علاش خرجي، الا شديتي طلقتي بديك الخط يقدر يضرني. تي تطلق صافي، راه يدي، ها يدي الاولى كنعطيها، عطية الاولى. وياخذ فيه الحق هذا اللي قاسو في الصراحه. زيري دابا، غنحاول نزير عليه. بلاتي. زيري، نحاول نزير عليه. اسكت، حطها هنا الضربة بدا هنا. اسكت. ما ديريهاش لي تحت من رجلي، غديريها من الجنب. كيفاش من الجنب؟ هذيك الصغيرة غديريها من هنايا. تحت من رجلي، شنو دابا ما غير غاديش تفهميني يا مالك، ها العظم دابا انت باش نتفاهم انا وياك ما نبقاوش نغوت. بلاتي نوريك. ها من هو في عنده الضربة، ماشي عنده هنا، ما عندوش هنا، عنده هنا. عنده هنا. هذه عنده في الجنب. اذا غديريها في الجنب ولا في الجنب؟ يلا هي. ها انت عاد. هنايا. اه. بصح. وهنايا دابا ديك الفاصمه لا زوينة عليها، ديك الفاصمه تتلويها غير شوية تتزير هي راسها تتجمع. راه قال لي السيد ديري له الجبيرة. شنو هي الجبيرة؟ هي البيض، نضرب البيض ونديرو ليه فوق منه. حاولي تزير. ايوا حاولي تشد. انا شاده، عطني ماشي مشكل، حاولي تزير. ردها ردها ردها. ها هي كلشي هكا هكا. سقط المقرة كداويك. زيري باش ما يحيدهاش. مازال نزيد اخرى اخرى غير شاده نجيب باش ما يطيح. حزمتيها؟ حزمتها؟ واش نحزم هنا؟ باش غادي نحزم بها؟ شدي، ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش، نحاول نزيد. عندنا. ماشي مشكل، ماشي مشكل. تعقل، جلس اصاحبي، انا غير تندير لك الدواء، جلس. واش حس بيا تمزيره دابا؟ فهمتي؟ تزيرات عليك الضربة، الواد بلاصتهم ياك. صافي يا وليدي صافي. دابا تنسى، دابا تنسى كلشي في هادشي معاوده صح. ها ها ها. ولا الطاقة انت راه الهرس هذا. يلا انت حاولي تزربي عليه، حتى كنت كتعطلي وليت الالم ديالو. صح. هاي رجيله بعد ما سالينا ليها الجبيرة ديالها، حطيتو يرتاح مسكين باش ما تينوضش. تضروا بزاف، راه العظم معوج ليه. ايوا الخوت الله يشافيه ودعيو معاه بالشفاء. les fans ديالي السلام عليكم، بعدا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتوني؟ اكيد انا توحشتكم الكبيدات. المهم كبيدات، خرجت للسطح باش ندير شوية الرياضة ونحيد الطاقة السلبية وندخل لي الايجابية. نعم سيدي، نعم سيدي، نعم والله يعز الاحكام. الكبيدات مع معصبة ونونس مريض ليا وما عنديش باش ندي الطبيب. بعد ما سالينا له ديك الرجيله ديالو، خرجت للسطح قلت ارا ندير شوية الرياضة وندير شوية الرقص، يعني رقص بلا موسيقى. راه كنت بغيت نخلي لكم موسيقى ولكن كان الصداع والهضره الزنقة بزاف، ما جاش مسموع داكشي مزيان. هنا الكبيدات غدير الرياضة، اللي ما تتمشيش la salle ولا شي بلاصة باش دير رياضة ولا تجري ولا اطلع، لا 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 عندها شي سطح ولا عندها شي باركو، ايوا يا لالا وتبقى تحرك ليا العضلات كل حاجة بوحديتها هاكا، تخدم ليا هاكا داكشي كلشي تيخرج، ديك الطاقة السلبية كلها تتخرج الكبيدات. انا نقول لكم داكشي راه بالتاكيد وبالتجربه، تيقول لك سول المجرب لا تسال الطبيب. فهمتوني الكبيدات ولا ما فهمتونيش؟ يلا نخدموا الجناب هنا، يلا سير، ايوا هكا صافي. طلع لي الدم، ساليت من داكشي، خرجت نحيد الطاقة السلبية ونجيب الايجابية. يلا كاملين الخوت، يا العيالات يا البنات، اللي شاف هذا الفيديو يدير له partage باش وحدين اخرين حتى هما يتعلموا كيف يدوزوا نهارهم في الدار، واخا يكون متوتر ولا شي حاجة. مهم من بعد ما يساليو خرجوا لعندهم سطاح ولا عندهم la cour ولا في شي بيت ويديروا الرياضة ديالهم اللي تحسوا فيها مرتاحين. الكبيدات ديالي، ودابا تهلاو ليا على خير، وما تنساوش اللايكات.